هذه أمور ثلاثة مهمة جدا لابد أن يعتني بها كل مسلم، تتعلق بمعرفة الله والإيمان به. لا تتم معرفة الله إلا بها، لا تتم معرفة الله إلا بها. الأول معرفة، تعرف ما لله من الأسماء والصفات والأفعال الثابتة بالكتاب والسنة وتتفقه في معانيها. الأمر الثاني الاعتراف بها، عرفت اعترف وأثبت وأقر لله سبحانه وتعالى بذلك. والمرحلة الثالثة الانقياد، لأن كل اسم وصفة لله له عبودية هي مقتضيات الإيمان به، فاجتهد في أن تحقق العبوديات. فإذن هي مراتب ثلاثة: الأولى المعرفة، ثم يتبع المعرفة الاعتراف والإقرار، ثم يتبع الإقرار والاعتراف ماذا؟ الانقياد. نعم.